العالم، شايف محسن الحياة يا زلمة، الحياة حلوة يا رجل، لازم تنظر نظرة تفاؤل للحياة يا برين. شايف بتقول لي كيف؟ نظرة تفاؤل يا زلمة، انت عايش بالاردن، حل عني. مين انت وشو بدك؟ سيدي المعرف لا يعرف، معك المخاوي برين، فار ساكن بالاردن وعاف حياته. وقت تظبيط البنات نظبط يا حبيبتي. كيفك يا حلوة؟ بشوفك بأربع عيون، شايف كيف؟ بشوفك بأربعة، راح تضلك بالجامعة وتعيش 7 سنوات زي لورنس المنسي. وين مستقبلنا؟ أوه، نيوتن الأردني هون، وسع الطريق. نيوتن هون. بدنا نتخرج من الجامعة يا سم، بكفي. يا الله، مد امتحانات، أردن، جغرافيا، حياة حلوة. جريفيث، جريفيث، وي وي، لنشوف الحياة إلنا شو مخبي. معك الست جينيفر. تشرفنا، معك المعلم برين. تعال الله. برين شو انك قوي يا معلم. برين كيف بده يصير معنا مصاري ونصير اغنياء يا زلمة؟ قرفت حياتي يا رجل. بس نتخرج من الجامعة بقول لك. شكلنا مش رح نتخرج بالمرة، شايف؟ اليوم يا السادة يا الكرام رح نجمع مصاري الدنيا، وما فيش داعي نتخرج من الجامعة، خلص بنجمع مصاري الدنيا وبنصير أغنياء عن طريق الخطة هاي. ارقص شندق لا دا لا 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 دي دين دا دي تا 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 تا. فاهمين كيف؟ كيف الخطة بالله؟ لقيتها، نفتح قناة تيك توك أنا وياك بنصير نرقص. طيب أول شي بدنا 1000 متابع عشان نقدر نطلع بثوث يا معلم. ما عليك، أنا بوصلها بأسرع وقت ممكن. بينكي هاي الخطة راح تزبط، بس نفذ اللي بقول لك إياه، فاهم؟ مش فاهم، هسه هاي الخطة بتخلينا أغنياء؟ بصير أصعر زيك؟ اسمع، بدك مليون سنة لتصير زيي، فاهم؟ وكعاها. اسمع، بترمي هذا الحجر من هون لهناك، وبعدين بيجي هذاك الزلمة، بعدين تستتشح بندعس عليه. برين شوف أم ال 44 يما. انت تبلش علينا. انا ام ال 44. شايف؟ شو يا نملة؟ نملة ولك هامل صعلوك. دير بالك في صرصور هناك، شايف؟ والله يا اخوي ماني شايف الا نملة وحدة بس. حل عنا يا قرفتنا بنملة وصرصور، حل عنا. طيب يا سمحانين، بس مش على اساس بدنا نصير اغنياء؟ بظلك تقول راح نصير اغنياء ودائما طفرانين يا زلمة. قرفت قرفت يا زلمة، بدنا يصير معانا مصاري ونشتري بلاي ستيشن. بدك تغير وجهة نظرك يا حبيبي، تعال لعندي لاني انا بغير لك اياها، لاني انا عمك برين. اسمع، هاي الخطة بتعطينا بلاي ستيشن 5. يسعد دينك، هاي الخطة بتخلينا زي ابو فلات، ابو فلات، ابو فلات، ابو فلات، ابو فلات. فضحتنا يا سم، خلص. يسعد الله زي ابو فله ومصاري عفك. يسعد الله يا حسرتي عليك يا خلص بدناش نصير زي ابو فله يا زلمة، بس خلص فضحتنا فضحتنا. إيه خلص يا زلمة، ولا عليك شو فظيع. طيب هسه شو بدنا نعمل؟ شو الخطة هسه؟ شو الترتيبات؟ ها شو بدنا نعمل يا كبير؟ شو بدنا نعمل؟ شو الترتيبات؟ شو الخطة؟ شو اطلع انا شو هسه شو بدي اعمل؟ اطلع انا هسه غنمة، انا هسه ظبي، انا هسه فار كبير. اسمع، اذا ما بتخرس بدعس عليك، فاهم؟ بينكي حبيبي، بدي اياك اول ما نمسك الشرطة تدعس عليه. خلص بطلع لك عنتر بن شداد اللي جواتي، عنتر بن شداد من سوق السمعة. بلا فضايح يا زلمة، انت اهبل من اللي بيقول لك خطط يا زلمة. تفقد شو نعمل يا برين؟ الجحش بتطور بصير حمار عادي يا رجل، بتصير حمار عادي. انا عارف حالك حمار، ها يا حسرتي. انا حمار وانت جحش. لا يا سيدي خليني فار. هاي بينكي، المرة الجاي. شو في المرة الجاي؟ ها يا برين، شو الخطة؟ شو الترتيبات؟ يا حسرتي، المرة الجاي رح نشتري بلاي ستيشن 5 ورح نتخرج من الجامعة. بس هيك؟ لا، وراح يصير معنا فلوس عفك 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 فلوس، فاهم؟ انا وياك رح نصير اغنياء، معنا فلوس فلوس فلوس، ورح نسيطر على العالم. اني ملك وانت نائب الملك، فاهم؟ بس هيك خلص بكفي.